أصغر داعية إسلامي على مستوى العالم، فضيلة الشيخ مسلم سعيد، فليتفضل مشكورا. الخطبة بتاعتي ولا ايه؟ معلش. بداية أريد من كل أخ وأخت أن يتدبروا هذا الكلام، لأنه كلام غالي، ولا يجلسوا متفرجين مستمعين فقط. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإسلام عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسوف يعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قالوا: من الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون ما أفسد الناس، وفي رواية: الذين يصلحون إذا فسد الناس. والحديث رواه الإمام مسلم والترمذي وابن ماجه وأحمد في مسنده. طوبى لكم أيها الغرباء، طوبى لكم أيها الغرباء، طوبى لكم أيها الغرباء. غربة الدين بين الناس أجمعين، هذا عنوان اللقاء، وسوف يكون الحديث في العناصر التالية: أولا واقع مرير، ثانيا صور من الغربة، ثالثا بشريات على لسان الحبيب. فأعيروني القلوب والأسماع جيدا، فإن هذا الموضوع
مكان. واقع مرير هذا والعنصر الأول. لو نظرت أخي الكريم في واقع المسلمين الآن تجدهم في جانب العقيدة حرفوا، وفي جانب الشريعة غيروا، وفي جانب المعاملات فسدوا وأفسدوا. حرفت الأمة دين ربها. كيف ينصر الله أمة خرج من بين أبنائها من يقول نحن في مولد السيد البدوي المهاب الذي إذا دعي في البر أو البحر أجاب؟ هذا هو التوحيد الذي دعا إليه النبي صلى الله عليه وسلم، وظل يدعم وكائله. أين أنتم من قول الله تعالى في سورة الأنعام كل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. أرأيتم يا عباد الله كيف دب الشرك الأكبر في صفوف المسلمين؟ وليس هذا فحسب بل في جانب الشريعة غيروا. ومما يبين ذلك أن الأزهر الشريف ظل حقبة من الزمان يدرسوا في مناهجه أن ختان الإناث من السنة، ثم يخرج علينا خبيث في هذا الزمان الذي قال فيه الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام أحمد والطبراني والحاكم وصححه الشيخ الألباني في السلسلة الصحيحة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ستكون بعدي سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة. قالوا من الرويبضة يا رسول الله؟ قال الرجل التافه يتكلم في شؤون العامة. وما أكثر التافهين في هذا الزمان يتكلمون في الدين ويضلون العالمين. فلما تخلينا عن مصدر عزنا جعلت الأمة بعد علم وذلت الأمة بعد عزة. فبعد أن كانت الأمة بالأمس القريب مناوة تهدي الحياة في ظلمات الطرقات أصبحت الأمة الآن تتسول على موائد اللئام. أذل الله الأمة لأحقر الأرض من اليهود. إني تذكرت والذكر مؤرقة ميدا تليدا بأيدينا أضعناه. أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مقصوص جناحاه. كم صرفتنا يد كنا نصرفها وبات يملكنا شعب قد ملكناه. إنا مشينا وراء الغرب نقتبس من ديائه فأصابتنا شظاياه. بالله سل خلف بحر الروم عن عرب كانوا هنا بالأمس واليوم قد تاهوا. منزل دمشق وسائر صخرة مسجدها عمن بناه لعل الصخر أنعاه. يا مسلمون يا مسلمون متنا كرونا يا مسلمون والمحاق الأعمى يليه
أي شيء في عالم الغاد نحن أآدميون أم نعاي نساك. نحن لحم للوحش والطير، منا الجثث الحمر والدم الدفاك. وعلى المحصنات فلتبكي البواكي، يا لعوض الإسلام كيف يراك. قد هوينا لما هوت وأعدوا من الرضا ترياك. فاقتلعنا الإيمان فاسودت الدنيا علينا واسودت الأعماق. وإليه العماة في باطن الأرض تموت بذاك الغصون والأوراق. يا أمة ذلها قد صار قائدها وضعفها لم يعد لها في الدرب إلا هانت على نفسها فاستعبدت وونت وسلمت كنزها للص يرعاه. آسادها عوضت في الأسر طائعة فوزدها دون وزد الأرض أشياء. نعم خطب بها فالكل ألسنة للشيب يا صاحبي والكل أفواه. وحتى لا تنتهي الحكاية وتموت الرواية أرجع بكم مرة أخرى إلى هذا الرجل الخبيث الذي ضرب بتاريخ الأزهر العريق عروض الحائط. أين ذهب هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي أخرجه مسلم وصححه الإمام أحمد والبيهقي والطبراني والحاكم وابن أبي شيبة وعبد الرزاق في مصنفه. واللفظ لمسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقى الختانان وجب الغسل. ها أنتم سمعتم النبي ذكر في الحديث ختانان فجعلوه واحدا، هذه هي غايتهم وكذلك يفعلون في جانب الشريعة يبدلون. وليس هذا فحسب بل في جانب المعاملات فسدوا وأفسدوا. فإذا أردنا أن نفصل هذه الجزئية فإن الوقت يطول والعمر يزول والكلام ينقطع، ولكن نترك المجال لرجل من الدعاء ذهب إلى بلاد الغرب فجاء لي سطر حقيقة رآها. قال الرجل ذهبت إلى بلاد الغرب فوجدت إسلاما بلا مسلمين، ورجعت إلى بلاد العرب فوجدت مسلمين بلا إسلام. قال أحد السلف كنا نتعامل بالدين فلما ضاع الدين أصبحنا نتعامل بالمروءة، فلما ضاعت المروءة أصبحنا نتعامل بالحياء، فلما ضاع الحياء أصبحنا نتعامل بالعرف، فلما ضاع العرف ما وجدنا شيئا نتعامل به. صور من الغربة وهذا عنصرنا الثاني بإيجاز، والتاريخ مليء بالصور. وحتى لا يطول الوقت ألتقط صورة واحدة وهي صورة الغريب الذي ملأ الدنيا بذكره، هو محمد صلى الله عليه وسلم الذي كان يقول من يؤويني لأبلغ رسالة ربي، وظل يعرض نفسه على القبائل وعمه من ورائه يقول لا تصدقوا فإنه كذاب. انظروا إلى غربة النبي بين أهله وعشيرته والناس أجمعين. والله لقد رأيناها يا رسول الله، والله لقد رأيناها يا رسول الله،
والله لقد رأيتها يا رسول الله. فكل من تمسك بسنتك أحس بغربتك في هذا الزمان. فصبرا أيها الغريب، صبرا أيها الغريب، صبرا أيها الغريب، وإليك بشريات على لسان الحبيب. وهذا هو عنصرنا الثالث. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد اعلم أخي الكريم أن أقصى ما يتمناه الغريب هو أن يعود إلى وطنه وأهله وأحبابه. لم يقع هذا الأمر في الحديث الذي رواه ابن حبان وأخرجه الحاكم وصححه الإمام الذهبي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، حتى لا يترك الله بيت مدل ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. عز يعز الله به الإسلام وأهله، وذل يذل الله به الكفر وأهله. أبشر أيها الغريب، فسوف تعود إلى وطنك ويطمئن قلبك بأهلك وأحبابك. أما الأمنية الثانية هي أن يعود سالما غانما. وخلاصة هذا الموضوع في قول الصادق المصدوق: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى تقوم الساعة. والحديث صحيح بمجموع رواياته وطرقه. ولكأني أرى أحد الغرباء يقوم من بين الصفوف فيقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من ورائكم زمان صبر المتمسك فيه له أجر 50 شهيد منكم. ورد هذا الحديث في صحيح الجامع للشيخ الألباني. وبعد أن غصنا في بحر الغربة وخرجنا إلى شاطئ البشريات أقول قولي هذا واستغفر الله رب الأرض والسماوات. فأما ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو نسيان فمني. كل طالب مسلم وهدي كل عاص مسلم. اللهم اهدي نساء المسلمين، اللهم اهدي نساء المسلمين، اللهم اهدي نساء المسلمين. اللهم اجعلني كما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. حدثني أبي أنه قرأ في سنن ابن ماجه حديثا لأبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم العلم ليجاري به العلماء ويماري به السفهاء وليصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله جهنم. والحديث صحيح عند الشيخ الألباني. فأسأل الله أن لا يجعلني أنا وأبي وأمي من هؤلاء الأصناف الثلاثة. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام.